السلام عليكم. ازيكم حبايب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدا الفيديو نسمي الله ونصلي على الرسول ونقول اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وعلى اصحابه اجمعين، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. ودايما نبدا بذكر الله نلاقي كل حاجه ماشيه معانا بسهوله. بسم الله الرحمن الرحيم. فيديو النهارده مشتريات، ولا هنطبخ ولا هناكل ولا هنخبز ولا هنعمل اي حاجه، مشتريات للبيت، فحبيت اوريها لكم معايا يعني زي ما انتوا شايفين بقى كده. ومش هسجله، هوريه لكم بصوتي يعني على طول كده، مش هنسجل. حاجات ايه كنت محتاجاها في البيت وقلت اجيبها وحبيت اوريها لكم. اول حاجه ايه، افتح الكرتونه كده معاكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه ديت واحده واحده معاكم كده. ده مش مج يا جماعه، الكوبايات ديت هنحط فيها بطاطس محمره، نحط فيها انتوا شايفين كده، نحط فيها ايه، بقسماط في اعياد الميلاد، سابليه عامله يعني صوابح طويله كده. بطاطس محمره جميله جدا، عجبتنا صراحه، حلوه وجميله جدا زي ما انتوا شايفين كده، وشكلها حلو. ادي اول حاجه، جايبه منها 2. الكوبايه ديت يعني جايبه منها 2. انا عايزه ادخل بس ده واخد مكان. ثانيه واحده، اشيل الكرتونه خالص. اطباق زي ما انتوا شايفين كده، نقشه جديده وشكلها جميل جدا، جميله جدا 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 زي ما انتوا شايفين كده. ده بيتباع بالقطعه يا جماعه، الجروب اللي انا كنت قايله لكم عليه قبل كده، والحاجات دي بتتباع بالقطعه. والطاجن الجميل ده انا كنت جايبه منه، ده المربع، كنت جايبه اللي هو المستطيل الطويل. هسيب لكم اللينك بتاع الجروب في صندوق الوصف. انا كنت قلت لكم عليه قبل كده. عندهم حاجات جميله جدا جدا اللي عايز يجهز للعرايس، عندهم حاجات جميله جدا. بيركب القطن على بعضها، يعني ممكن يعمل لك طقم من الاطباق اللي هي الايه بالقطعه دي، ممكن يعمل لكم ايه طقم كامل. شايفين شكل الطبق جميل جدا، الماتريال بتاعه بقى والخامه جميله جدا جدا. ده شكل تاني، شايفين ده شكل وده شكل، شكل واحد، شايفين. ده شكل التاني اهو كده، 2 شكلين. جبت البولات ديت عجباني قوي قوي. اصفر ده بيدخل الفرن، ميكروويف، اي حاجه. شوربه، سلطه، مهلبيه، ممكن نحط فيه اي حاجه في الفرن، جميل جدا جدا. ده شكل ده، بس وسعته كده نفس الشكل ده. نفس الشكل ده. جميل جدا يا جماعه. نعمل مكرونه في الفرن، حاجات كتير هنستخدمه واحنا مع بعض، وهنشوف بقى الجديد مع بعضنا. شايفين شكله، الماتيريال بتاعه جميل جدا جدا، وشكل بقى مختلف عن اللي عندي في البيت يعني، جديده يعني. خلاص كده الكرتونه دي. الله على الجمال، الله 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 على الجمال.
شايفين الجمال؟ شايفين الجمال؟ أرجوكم في الجمال ده. طاجن ادخل الفرن. نفتح بقى الكرتونة التانية. صراحة عاجبني الحاجات ديت يا جماعة بالقطعة والنقشة اللي انت عايزاها. شايفين؟ رأيكم في الجمال ده؟ انا حاسة الكاميرا ظلمة ليه. شايفين؟ شكله تحفة، شكله جميل جدا جدا. جبت منه كذا قطعة. رأيكم في الجمال ده؟ اسعار بقى، انا صراحه الكرتونه ديت بقى لها اسبوع عندي في البيت ومش عارفه اصورها صراحه. يعني اسعار ما تسالونيش على اسعار، ممكن اجيب بقى الفاتوره واقول لكم كده يعني. بس انا النهارده قلت صراحه مش هسجل، هنزل الفيديو على طول بالصوت على طول كده يعني. اداه التانيه شكلهم شيك قوي على سفرتك كده. تحط فيهم بطاطس محمره، تحط، هنلاقي لهم افكار كتير واحنا مع بعض وهتشوفوهم يعني. بس شايفين شكلهم؟ شفت بس كده عشان اوسع ايه. دول تجيبها منهم، وريتكم اتنين منهم اهم، الاتنين التانيين اهو. البولات ديت شايفين جمالها؟ للصوص، لسلطة الطحينة، حاجات كتير يعني. كب كيك، حاجات كتير هنستخدمها فيها. الله على الجمال. رأيكم في الطبق ده؟ انا عايزه اوريهولكم كده الاول. وسع. جايبه جنب كده للسلطه حاجات كتير غير السلطه كمان. شايفين؟ هو واضح معاكم؟ جنب عالي وجنب صغير شويه اهو. رأيكم في الجمال ده؟ شفتوا الطبق عامل ازاي يا جماعه؟ شايفين؟ شكله تحفه، عجبني صراحه. رأيكم؟ واضح في الكاميرا يا جماعه؟ جنب كده وجنب كده اهو. ده شكله اوضح كده. شايفين كده؟ اشيل بس ده. تعالوا بقى نكمل الشياكه. عندي كراتين. الله على الشياكه. قولوا رأيكم بقى في عزومه ده على السفره يبقى ايه بقى؟ مقولكيش. ايه رأيكم في الجمال ده؟ اللي عايز كده، عايز لايك. رأيكم في الجمال ده؟ طقم التوابل بتاعي بقى هلكته. قلت له بقى كفايه عليك كده. فجبت طقم ايه؟ الطقم ده. الله، بحب اطقطق. هطلع البتاع ولا طقطق؟ واطلع ولا طقطق؟ لمي مهار الكراتين دي. اللي نحط عليها جميل وعملي.
لا سيبيه انا اللي هطقطق بيه. بالك سيبيه انا اللي هطقطق بيه يا بنت. الله الله، كل ما انا اجيبه شايفه اللي يحصل، اروح لحد بتاع ادوات المطبخ وانسى وارجع تاني يا جماعه. ايه رايكم؟ شكله جميل جدا جدا. ده يتحط على الرخامه جنب البوتاجاز، ودي ايه اللي بتحط هنا، وده اللزقه اللي بتحط على كل واحده. وجبت كمان طاسه للكريب للفطاير لحاجات كتير، مش للكريب وبس. انا هعملها للكريب وبس، لا ده انا هستخدمها لحاجات كتير. احنا شغالين مع بعض بقى وايه، وهنشوف يعني. جامده قوي. دي من الكراتين دي من غير كلها كل الكريب الحاجات كتير هنستخدمها مع بعض. ادي المشتريات بتاعتي اللي انا جبتها، حبيت اوريها لكم، وقلت بدل ما اعمل فيديو وارجع اسجل، لا هنعمله مره واحده كده زي ما انتم شايفين كده. رايكم في الجمال ده؟ رايكم بقى في الاطباق بتاعتي الجميله دي. ميزه بقى الجروب ده يا جماعه، والحاجات ديت بتتباع بالقطعه مش بالطقم. عايزه تشكلوا طقم فينا يعني استاذ ابراهيم راجل محترم جدا جدا جدا، هتتصلوا عليه وهتعاملوه وكويس جدا. اللي حابب يعني يدخل في الجروب ويشوف. قال لي بركب اطقم على بعضها، يعني الطقم بركبه اطباق من دي تشكلي يعني عجبني قوي الاسمر مع الاسود مع الاصفر. ومركب بقى اطقم جميله جدا كامله، يعني اسمه طقم عشاء، جميل جدا جدا عجبني صراحه. يعني اللي عايز ايه يعمل طقم يعني. رايكم بقى في الجمال ده يا جماعه؟ رايكم بقى في الجمال ده؟ الله الله على الجمال. شايفين يا جماعه شكل الطبق عامل ازاي؟ شايفين؟ رايكم؟ الله الله على الجمال. حابه بقى ايه تكوني طبق طقم على بعضه كده، بالطبق كده بالقطعه، وتكونوا طقم كده على بعضه جميل جدا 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 زي ما انتم شايفين كده. ايه رايكم؟ وده الطواجن زي ما انتم شايفين كده. ادي المشتريات بتاعتي، حبيت بس اوريها لكم. ايه رايكم بقى في شكلهم؟ شكلهم جميل وتحفه. شايفين؟ ايه رايكم؟ هسيب لكم بقى اسم الجروب في اول تعليق مثبت او في صندوق الوصف زي ما انتم شايفين كده. وده فيديو النهارده، مشتريات النهارده بتاعتي، حبيت اوريها لكم. رايكم بقى في الجمال ده؟ هستنى تعليقاتكم الجميله وهستنى كلامكم الحلو، وابعتوا لي بقى في التعليقات وقولوا لي ايه رايكم. ديت بقى بتاعت البطاطس، هنشوف لها افكار مع بعض كده وهوريها لكم. جميله جدا شكلها عسول صراحه، عجبتني. قلت ايه جبت منها 2. جميله جدا في اعياد الميلاد بقى، لما نحط حاجه فيها في اعياد الميلاد بتبقى شكلها شيك وشكلها جميل. رايكم؟ شايفين رسمه الطبق يا جماعه؟ الله على الطبق الكبير ده. في العزومات بقى وسلطات وحاجات كده هنعملها، جميل جدا شكله عسول. في الاصغر منه كمان. هذا المشتريات بتاعتي زي ما انتم شايفين كده. وباي باي، مع السلامه.